بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. موقع نون يا جماعة، أنا جاية أقول لكم تجربتي اللي أنا اشتريت منه حاجات وإن شاء الله نشوف مع بعض هل هو موقع محترم ولا لأ. بصراحة موقع محترم جدا جدا. مواعيدهم في التسليم محترمة، ما بياخدوش مصاريف شحن كتير. التغليف يا جماعة والحاجة طبعا انتوا يمكن في أغلبكم أو في حد يعني كتير يتكلم على مواقع التانية اللي هي بتجيبلك الحاجة مش مظبوطة أو مكسورة أو فيها أي حاجة غلط. بصراحة لا، الموقع ده كان يعني اشترينا منه كذا حاجة وبتيجي متغلفة، كل حاجة مغلفة بطريقة حلوة أوي. أنا كنت بدور على القطعة دي عشان زي ما انتوا شايفين القطط اللي عندي، فكانت مسببة لي مشكلة ان هي الشعر موجود على الفرش، على الهدوم، على السجاد. هي مادة فيها مادة لاصقة كده زي ما انتوا شايفين كده، بتيجي قطعتين في العلبة دي. هي ما كانتش غالية بصراحة، يعني مش فاكرة بالظبط، في حدود حاجة و50 حاجة و40 حاجة زي كده. زي ما شايفين كده ده شكلها، هوريها لك من جوه. انا دلوقتي يعني انا لما كنت بدور على اي فرش عشان الم بيها الشعر، برضو كان بيفضل شعر على الملابس، على البلطو في الشتاء. فالقطعة دي الصغيرة دي للملابس، دي بتخليها معاكي في شنطتك مثلا. اهو عليها لسه عليها البلاستيك بتاعها. والناحية الخشنة دي تنفع برضو تقدري تعملي بيها الحاجات الجانبية اللي جوه الكرسي او الكنبة. حلوة جدا جدا، وبتقفلي عليها كده بتحافظ عليها. هوريكم تجربة عملية دلوقتي بالقطعة الكبيرة، والمادة اللاصقة اللي عليها ثابتة مش بتخلص، يعني مش مثلا هعمل بيها مرة واتنين والاقيها خلصت، لا. فيها ناحية خشنة عشان تعملي بيها السجاد، الكرسي مثلا، الايدين، الكنب كده. اهو بصي طلعت شوية اهو، انا كنت غسلاها. تتغسل بتنظيفها سهل سهل جدا، مش هتعملي بقماش ولا بحاجة، لا، في المية بتطلع بكل بساطة. هوريكي التجربة على السجاد ونشوف هتعمل ايه. في ناس ما كانتش عارفة ان قطع البلاستيك دي اللي بنغسل فيها، اللي هو الغطا بتاعها. بصي السجادة، او بالناحية الخشنة، مش هعمل بالناحية اللاصقة، لا، هعمل بالناحية الخشنة بس. رغم ان انا لسه عاملة بالمكنسة برضو ما طلعش، والفرشة وكل ده مش هيطلع. بصيت لقيت بصراحة اهي بتلم، بص زي ما انتوا شايفين اهو اهو. بصي لمت ازاي اهو. تجربة عملي، انا ما كنتش مصدقة الاعلان بصراحة اهو. كنت فاكرة ان هي الناحية اللزقة، يعني اللي فيها لزق دي هي اللي هتنضف لي الملابس وساعات الغسالة بيبقى بتطلع لك الهدوم عليها وبر شوية كده اهو. بصي طلعت حبة قد ايه من حتة واحدة بس في السجادة. جميلة جدا جدا، هتنفع قوي. لو عندك قطة، عندك في حاجات كتير على الارض شعر كده بتلم. بصي شعرنا بيقع على الارض كتير برضو. بصراحة حلوة قوي ومش غالية. وموقع نون بصراحة مصاريف الشحن عنده برضو كويسة جدا، مش غالية. بيجيب لك الحاجة في ميعادها. بص على الكرسي اهو، بعمل بالناحية اللي بتلزق بقى هنا على الكرسي اهو، بتطلع بيلزق فيها. لازم بس توريها وانتي بتغسلي. اهو طلع ازاي، شعر ازاي، وحاجات تراب بقى اي حاجة اهو. هنشوف كمان بقى هننضفها ازاي تحت المية، وابتدي اغسلها
هغسلها بالميه، مش هعملها بقى بفوطه ولا بورق ولا مناديل ولا حاجه، مش هينفع لانها هتلزق عليها. تحركيها كده جامد هتنزل الميه. استعمل طبعا الغلاف بتاعها البلاستيك ده، تشطفي فيها كده كل حاجه هتنزل وترجع زي ما يكون جديده تاني. اتمنى لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تحطولي لايك، ودمتم في حفظ الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.